أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. كان كلامنا في رواية تحف العقول، وقلنا أن الإمام حينما سئل عن طرق المعايش قال جميع المعايش كلها 4 جهات. ذكر هذه الجهات أولا بشكل إجمالي فقال هي 4: الولاية والتجارة والصناعة والإجارة. هذه 4 طرق يمكن استغلالها للاكتساب، وهذه الطرق 4 ليست كلها محرمة بقول مطلق ولا كلها محللة بقول مطلق، ولا بعضها محلل وبعضها محرم، كلا، بل كل واحد من هذه الطرق، عليكم السلام ورحمة الله، كل واحد من هذا الطرق فيه جهة حلال وفيه جهة حرام. والذي يجب على الإنسان المكلف أن يدخل في جهة الحلال وأن يجتنب عن جهة الحرام، ثم بدأ بعد ذلك بتفصيلها واحدا وبدأ بالولاية. طبعا كلمة الولاية بمعنى السلطة والرئاسة بشكل مطلق. السلطة والرئاسة تسمى ولاية، والولاية من الألفاظ المثلثة، مثلثة الواو، يعني تقدر تقراها ولاية، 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 مثلثة الحركة، الواو بالفتحة والكسرة والضم. الولاية فيها جهتان: جهة محللة وفيها جهة محرمة. عليكم السلام ورحمة الله. أما الجهة المحللة من الولاية فالجهة المحللة هي قبول الولاية والمسؤولية والسلطة من قبل الوالي العادل. ويراد من الوالي العادل الوالي الذي نصب بالحق من قبل الله سبحانه وتعالى، حيث يقول الله سبحانه وتعالى: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فالوالي العادل هو الوالي الذي نصب بالحق والعدل من قبل الله سبحانه وتعالى، فيكون المقصود به هم الأنبياء الكرام صلوات الله عليهم، والأئمة المعصومون عليهم السلام، ومن نصبهم الأئمة من الفقهاء، يعني المجتهد الجامع للشرائع، أو الولي الفقيه على القول بولاية الفقيه. هذا المقصود بالحاكم العادل. فتولية الأمور والقيام بالأمور من قبل الوالي العادل أو ولاة الوالي العادل فهذه جهة محللة للكسب والعيش، يعني من يتسلم المسؤولية عن طريق ذلك الوالي العادل أو من نصبه الوالي العادل من حقه أن يكتسب بذلك الطريق وذلك المنصب، وكسبه يكون حلالا ولا إشكال فيه. هذه الجهة المحللة من الولاية. أما الجهة المحرمة من الولاية فهي قبول الولاية والمسؤولية من قبل الوالي الظالم والجائر ومن قبل الطواغيت أو من نصبه الوالي الظالم والجائر.
فالعمل لهؤلاء يعني للوالي الجائر أو من نصبه الوالي الجائر العمل معهم ولهم والكسب معهم أيضا، هذا حرام ولا يجوز في الشريعة الإسلامية حسب هذه الرواية. بل الرواية تقول إن العمل مع السلطان الجائر والوالي الجائر يعتبر كبيرة من الكبائر، من الذنوب الكبيرة التي يعذب صاحبها بالنار يوم القيامة. أما حينما نسأل لماذا يحرم العمل مع الوالي الجائر أو من قبل الوالي الجائر، الجواب واضح: لأن العمل معهم فيه مفسدة كبيرة من جهات عديدة: ضياع الحق، تقوية الباطل، نشر الفساد، وإلى آخره من المفاسد التي تترتب على ولاية الوالي الجائر. فإذا القسم الأول من الأقسام التي ذكرها الإمام هو الولاية، والولاية لها جهتان: جهة محللة وهي الولاية من قبل الوالي العادل أو من نصبه الوالي العادل تنصيبا عاما أو تنصيبا خاصا. أما الجهة الثانية هي الجهة المحرمة من الولاية، وهي الولاية من قبل الوالي الظالم أو من نصبه الوالي الظالم والجائر. نقرأ هذا المقدار. قال الولاية ثم التجارة ثم الصناعات ثم الإجارات، والفرض من الله يعني الواجب من الله تعالى على العباد في هذه المعاملات، هذا قرينا أمس، الدخول هذا خبر الفرض في جهات الحلال والعمل بذلك واجتناب جهات الحرام منها. فإحدى الجهتين من الآن بدأ بالتفصيل. حينما جاء إلى الولاية يقول الولاية لها جهتان: جهة محللة وجهة محرمة. فإحدى الجهتين من الولاية، المقصود هنا الجهة المحللة، فإحدى الجهتين يعني الجهة المحللة، الجهة الأولى وهي الجهة المحللة، ولاية ولاة العدل. وقلنا من المراد بالوالي العادل؟ الذين، هذا التفسير لهم، الذين أمر الله بولايتهم على الناس وهم الأنبياء والأئمة سلام الله عليهم، أو من نصبهم الأنبياء والأئمة تنصيبا خاصا أو تنصيبا عاما. هذه الجهة المحللة. والجهة الأخرى يعني يا جهة يعني الجهة المحرمة، ولاية ولاة الجور والظلمة والطواغيت والمستكبرين. ثم بعد ذلك الإمام بدأ بالتفصيل أكثر. قال فوجه الحلال من الولاية ولاية الوالي العادل وولاية ولاته، يعني ولاية من نصبهم الوالي العادل، طبعا سواء كان تنصيبا عاما أو خاصا. يعني الإمام عليه السلام مثلا ينصب مالك الأشتار واليا على مصر، هذا تنصيب شنو؟ خاص مباشر. وأكو تنصيب عام كتنصيب الفقهاء والمجتهدين أو ولي الفقيه على القول بولاية الفقيه وولاية ولاته بجهة ما أمر به الوالي العادل بلا زيادة ولا نقيصة. هذا القيد شنو معناه؟ هذا القيد معناه أنك حينما تتولى أمرا من الأمور من جهة الولاية للوالي العادل لا بد أن تتقيد بحدود ذلك، لا أن تزيد شيئا ولا أن تنقص
شيئا، يعني أن تتصرف في حدود ما أذن لك، يعني أن تؤدي الواجبات. يعني إذا لم تؤدي ما أمرت به فتستحق المال في قبال ذلك أو لا تستحق؟ لا تستحق. وكذلك يجب شنو؟ عدم التسويف بالعمل، عدم إهدار المال العام، بل يجب العمل وفق الضوابط والشروط. لذلك قيدها قال بلا زيادة ولا نقيصة، يعني العمل وفق الضوابط والشروط. فالولاية له إلها أن ترجع للولي العادل، والعمل معه ليش عطفها؟ الولاية له والعمل معه. شنو الفرق بين الولاية له والعمل معه؟ العمل معه قد تعمل معه ولكن من دون ولاية، يعني من دون ولاية. فالعمل معه يعني بلا تولي، بخلاف الولاية له. ومعونته وتقويته، كل هذه الأمور الضمائر طبعا لمن ترجع؟ للوالي العادل. حلال محلل، الإمام عبر قال حلال محلل. فما هو المراد من الحلال وما هو المراد من المحلل؟ هناك 3 احتمالات في هذه الجملة. الاحتمال الأول أن المراد من الحلال هو كل أمر حلل، أو كل أمر هو حلال بذاته، حلال بذاته وبنفسه، وإن لم يقم دليل على حليته. يعني ننظر إلى الشيء بنفسه فهو حلال، سواء قام هناك دليل على الحلية أو لم يقم. أما المحلل فهو الأمر الحلال الذي أقام الشارع دليلا على حليته فصار محلل، يعني أقيم الدليل على حليته. هذا الاحتمال الأول. الاحتمال الثاني أن المراد من الحلال هو الحلية والإباحة العقلية، يعني حلال عقلا. والمراد من المحلل أي الذي حلله الشارع. فايش يصير معناها؟ يعني حلال عقلا وأمضاه الشارع، يعني إذا أكو حكم عقلي فالشارع شنو؟ يمضي ذلك الحكم العقلي. هذا الاحتمال الثاني. الاحتمال الثالث أن كلمة محلل لا تختلف في المعنى عن كلمة حلال، وإنما هي توكيد صرف لكلمة حلال، يكون من باب التفنن في التعبير ولا تفيد معنى زائدا. هذه 3 احتمالات في الحلال المحلل. هذه جهة الحلال. وأما وجه الحرام من الولاية، وأما وجه الحرام من الولاية فولاية الوالي الجائر وولاية ولاته ونازلا، ولاية ولاته ونازلا. طبعا يقول حتى تصل الدرجة إلى الموظف العادي أو الجندي أو الشرطي إلى آخره، فكل هذا العمل هو محرم. فالعمل لهم الهاء من ترجع؟ ولاة الجور، ولاة الجور. والكسب لهم يعني تشتغل لهؤلاء بجهة الولاية معهم. هذا أيضا قيد. ما المقصود بذلك القيد؟ يعني يقول أن العمل مع ولاة الجور له شكلان.
تارة يكون العمل من جهة الولاية، يعني أنت تعمل للظالم لولايته، ولاية الجائر، كأن تكون تابعا لتلك الولاية ومقويا لها وجزءا فيها ومن تلك الجهة، يعني من جهة الولاية، فهذا العمل ايش به؟ هذا محرم. وتارة يكون العمل طبيعيا كأي إنسان عادي، أنا أعمل مع هذا لا لأنه ظالم، وإنما بجهة أنه إنسان عادي طبيعي، أو لا، الوظيفة تكون وظيفة عادية كما في زمن أي دولة ظالمة بعض الناس يعملون مثلا في أمور عديدة، هذا شرط المرور، هذا المعلم، هذا يعمل في مصرف، هذا كذا، هذه الأمور لا تكون محرمة لأنها أعمال عادية لا علاقة لها بولاية الوالي الجائر. لذلك هو خصص الحرمة، بمن خصصها؟ العمل معهم من جهة الولاية، يعني باعتباره واليا تقوية له، نصرة للأعمال العادية الطبيعية. لذلك قال فالعمل لهم والكسب لهم بجهة الولاية معهم حرام محرم. هاي حرام محرم أيضا ترد فيها الاحتمالات الثلاثة، حرام في ذاته، ومحرم أقيم الدليل على حرمته، أو حرام عقلا وحرم شرعا، أو توكيد صرف. هذه ثلاثة احتمالات. معذب فاعل ذلك على قليل من فعله أو كثير، لأن كل شيء من جهة المعونة له، الهاء من ترجع؟ الوالي الجائر، معصية كبيرة من الكبائر. قد واحد يسأل لماذا يحرم مع العمل مع الوالي الجائر؟ فيعللها الإمام عليه السلام: وذلك إن في ولاية والي الجائر، طبعا هنا مفروض تصير ألف ولام، وذلك إن في ولاية الوالي الجائر دروس، أكو ألف ولام؟ طبعا احتمال أكو ألف ولام. دروس الحق كله، دروس منصوب اسم إن في ولاية الوالي الجائر دروس الحق. دروس بأي معنى؟ درس يدرس، أي عفا واندثر واضمحل، فهنا المقصود الاندثار والاضمحلال. اندثار الحق، دروس الحق كله، وإحياء الباطل كله، وإظهار الظلم والجور والفساد، وإبطال الكتب، وقتل الأنبياء، وهدم المساجد، وتبديل سنة الله وشرائعه. هاي كلها شنو سبب؟ بسبب الوالي الجائر. فلذلك حرم العمل معهم، يعني ولاة الجور، ومعونتهم، والكسب معهم، طبعا إلا بجهة الضرورة، لأنه عند الضرورات تباح المحظورات. يقول نظير الضرورة إلى الدم والميتة، فإن الدم والميتة حرم بصريح القرآن: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. لكن الميتة والدم يجوزان عند الضرورة. كذلك العمل للوالي الجائر غير جائز ومحرم إلا لضرورة. ما هي الضرورة؟ وهي الخوف على المال أو النفس أو العرض. إذا كان عدم العمل لهم يؤدي إلى القتل والإعدام، فهنا لجهة الضرورة يجوز العمل معهم، أو لمصلحة للمجتمع المسلم، كما تولى كثير من أصحاب الأئمة سلام الله عليهم، كعلي بن يقطين، كان وزيرا عند هارون الرشيد، ولكن مع ذلك كان عمله جائزا لأن فيه خدمة للإسلام والمسلمين. هذا تمام الكلام عن القسم الأول. أما القسم الثاني وهو تفسير التجارات، الإمام ذكر 4 أقسام: الولاية
ثم التجارة. أولا ما المقصود بالتجارة هنا؟ ما المقصود بالتجارة هنا؟ قال ثم التجارة. التجارة تطلق ويراد بها أحد 4 معان، يعني هنا نقصد بها واحد من 4 معاني. أولا تطلق التجارة على مطلق المعاوضة. شنو يعني مطلق المعاوضة؟ يعني سواء كانت بيعا وشراء أو لم تكن بيعا وشراء. ونضيف لها بعد سواء كانت للربح والفائدة أو لم تكن كذلك، يعني سواء المعاوضة فيها ربح أو لم يكن فيها ربح. هذا المعنى الأول. المعنى الثاني أن المقصود من التجارة هو مطلق المعاوضة، لكن بشرط حصول الربح والفائدة، مو مطلقا سواء حصل الربح أو لم يحصل، لا، بشرط حصول الربح والفائدة. الاحتمال الثالث المقصود من التجارة هو البيع والشراء، يعني خصوص البيع والشراء، لا مطلق المعاوضة، لكن شنو مطلقا؟ يعني شنو مطلقا؟ أي سواء كانت فيه فائدة وربح أو لم يكن. والبيع والشراء مرات يكون فيه ربح ومرات شنو لا يكون فيه ربح وفائدة. المعنى الرابع هو البيع والشراء، لكن شنو بشرط الربح والفائدة. هذه 4 معان للتجارة. المعنى الأقرب للمقام هو المعنى الأخير، يعني شنو؟ يعني البيع والشراء بشرط الربح والفائدة. لماذا؟ لأننا نتكلم عن أبواب التكسب، والتكسب لا بد أن يكون فيه ربح وفائدة. هذا من جهة، ومن جهة ثانية أنه لغة تطلق على البيع والشراء، فالمعنى الرابع هو الأقرب. هذا في تفسير كلمة التجارة. الإمام مش قال عليه السلام؟ شوف بالرواية: وأما تفسير التجارات. التجارات جمع تجارة، والتجارة يقصد منها أحد هذه المعاني 4، وإن كان الظاهر هو المعنى الرابع. قال: في جميع البيوع. في جميع البيوع. ما المقصود من كلمة البيوع؟ هنا توجد فيها 3 احتمالات كلمة البيوع. الاحتمال الأول للبيوع هو البيع والشراء. المقصود من البيوع جمع لكلمة البيع، البيع الاصطلاحي، فتكون كلمة البيوع جمع لكلمة البيع، البيع الاصطلاحي. زين، لماذا قال بيوع؟ فالبيع عندنا واحد، ليش قال بيوع؟ نقول الجواب باعتبار أن البيع له أنواع. يوجد بيع بالنسيئة، بيع حال، يوجد بيع السلم، يوجد بيع الصرف، وهكذا. فمن جهة هذه الأنواع أطلق الإمام وقال البيوع. زين، هذا الاحتمال الأول. فالاحتمال الأول المقصود من البيوع هو جمع بيع، والبيع هو البيع الاصطلاحي هذا المتعارف، البيع والشراء. زين، ما هو الدليل على هذا الاحتمال؟ الدليل على هذا الاحتمال هو قول الإمام
في نفس الرواية حينما انتقل إلى وجوه الحرام قال، شوف راجع الرواية بعد 6 أسطر: وأما وجوه الحرام، ما قال بعد في جميع البيوع، شنو قال؟ من البيع والشراء. إذا نظر من القسم الأول المحلل شنو هو؟ البيع والشراء. هذا شنو؟ الاحتمال الأول. الاحتمال الثاني يقول: مقصود الإمام من البيوع هو جمع بيع، والبيع هنا البيع اللغوي وليس البيع الاصطلاحي. أي يريد الإمام مطلق المعاوضة، مطلق المعاوضة، سواء كانت بيعا أم لم تكن بيعا. فراح يصير شامل علما، ستشمل مثلا الهبة المعوضة. الهبة المعوضة بالاصطلاح الفقهي تسمى بيع أو لا تسمى؟ لا تسمى بيع، لكن بحسب كلمة البيوع يسمى بيع، لأنها معاوضة، ما زال معاوضة، فتسمى بيعا لغة. هذا الاحتمال الثاني. الاحتمال الثالث هو أن كلمة البيوع يقصد الإمام منها لا خصوص البيع والشراء ولا مطلق المعاوضة، بل مطلق المعاملة، سواء كانت معاوضة أم لم تكن معاوضة. كالعارية، العارية حينما أعيرك الكتاب، هذه معاوضة أو ليست معاوضة؟ ليست معاوضة. أعيرك الكتاب تقرأ فيه بعد 2 أو 3 ترجعه، هذه لا تسمى معاوضة، فيكون كلمة البيوع شاملة لها. زين، خلينا نرجع للاحتمال الثاني. الاحتمال الثاني شنو كان؟ البيع لغة، يعني مطلق المعاوضة. ما هو الدليل عليه؟ يقول الدليل عليه في نفس كلام الإمام في السطر الخامس تقريبا، يقول: فهذا كله، يعني قبل أن يقول وأما وجوه الحرام، فهذا كله حلال بيعه وشراؤه وإمساكه واستعماله وهبته. من قال وهبته؟ إذن مو مقصود البيع والشراء الاصطلاحي، وإنما مقصوده اللغوي، مطلق المعاوضة، لأن الهبة معاوضة، الهبة المعوضة. زين، الاحتمال الثالث شنو كان؟ أنه مطلق المعاملة. الدليل عليه هو نفس الكلام. شو قال الإمام؟ قال: وشراؤه وإمساكه واستعماله وهبته وعاريته. العارية ليست معاوضة، وإنما العارية أن أعيرك كتابا بدون شيء في قباله، فلا تسمى معاوضة. مع ذلك الإمام شنو قال؟ عاريته. إذن كلمة البيوع شاملة حتى المن للعارية. هذه 3 احتمالات. أي الاحتمالات هو الصحيح؟ الجواب أن الاحتمال الصحيح هو الأول، وهو أن مقصود الإمام هو البيع والشراء الاصطلاحي، بقرينة قوله بعد ذلك شنو قال؟ وأما وجوه الحرام من البيع والشراء، ففسرها، يعني يقصد من البيوع جمع بيع وهو البيع الاصطلاحي. أما لماذا ذكر الهبة والعارية؟ فأجابوا عن ذلك أنه ذكرها استطرادا من ذكر يجوز حلال بيعه وشراؤه وإمساكه واستعماله، ذكر إياها استطرادا شنو؟ هبته وعاريته. المهم
لا تكسر فيه مع الكلام. لا، الهبة المعوضة فيها تكسر. أهبك هذا الكتاب في قبال 10,000 دينار مثلا، هبة معوضة. الهبة المعوضة أيضا فيها تكسر. وأما تفسير التجارات في جميع البيوع ووجوه الحلال من وجه التجارات التي يجوز، هنا طبعا الإمام يريد يبدأ يبين لك الضابطة في التجارة المحللة والتجارة المحرمة. قال ووجوه الحلال، أول مرة بمن بدأ؟ راح يبدأ بالوجه المحلل. يقول لك لابد أن نبين وجوه الحلال من وجه التجارات التي يجوز للبائع أن يبيع مما لا يجوز له، وكذلك المشتري الذي يجوز له شراؤه مما لا يجوز. فيريد أن يعطي الضابط للجواز وعدم الجواز. قبل أن ندخل في الضابطة نرجع للعبارة. إيش قال الإمام؟ التي يجوز للبائع أن يبيع مما لا يجوز، يعني أي بيع جائز وأي بيع ليس بجائز. بعدين شنو قال الإمام؟ وكذلك شنو مكتوب؟ المشتري. هذه الكلمة قرأت بقراءتين، يعني هناك احتمالان. كلمة المشتري، الاحتمال الأول أن تقرأ كما ذهب إليه البعض، أصر على أن تقرأ بصيغة اسم المفعول. يعني ايش نقرأ؟ المشترى، مو المشتري، ماكو نقاط، المشترى. فشو تصير؟ اسم مفعول. شو يصير معنى العبارة؟ وكذلك المشترى الذي يجوز له، المن له؟ للبائع. البائع يجوز له شراؤه، يعني شراء ذلك المشترى، يعني المبيع. تفسير العبارة وكذلك المشترى يعني الشيء المبيع المثمن الذي يجوز للبائع شراؤه، يعني شراء ذلك المبيع. فالهاء الأولى في له المن ترجع؟ للبائع. وشراؤه الهاء المن ترجع للبضاعة، يعني المثمن المبيع. هذا الاحتمال الأول أو القول الأول. القول الثاني يقول نقرأها بصيغة اسم الفاعل. يعني شو نقول؟ وكذلك المشتري. فش تصير العبارة؟ وكذلك المشتري الذي يجوز له، الهاء من ترجع؟ للمشتري مو للبائع. شراؤه، شراء ذلك المبيع. قد تقول المبيع ما انذكر، أقول لك فهم من سياق الكلام. زين أي الاحتمالين هو الصحيح؟ نقول والاحتمال الثاني هو الصحيح. يعني نقراها باسم من اسم الفاعل لو اسم المفعول، نقراها باسم الفاعل. ما هو الدليل؟ بقرينة عطفه على البائع. شنو قال؟ للبائع أن يبيع مما لا يجوز له، وللمشتري مما يجوز شراؤه ومما لا يجوز. فبقرينة العطف على البائع تجي كلمة المشتري حتى يكون هناك معنى في مقابل الجملة الأولى. زين، إذا اتضح ذلك نقول التجارة لها جهتان، جهة حلال وجهة حرام. أما جهة الحلال في التجارة فلها ضابطتان. التجارة لها جهتان، أما الجهة المحللة ففيها ضابطتان للتجارة المحللة. الضابطة الأولى كل ما يتقوم به العباد، أي كل أمر يحتاجه المجتمع والناس وبه قوامهم وحياتهم.
من المأكولات كالطحين والرز والسكر والدهن، ومن المشروبات كالماء مثلا، ومن الملبوسات كالقطن والكتان وغيرها. يعني كل شيء به قوام حياة المجتمع، كل شيء يحتاج المجتمع وتتوقف حياة المجتمع عليه فتجوز التجارة به. هاي الضابطة الأولى. الضابطة الثانية بلي شلون يعني على فقط إن لم يوجد مانع. إيه طبعا كلام أنه قوام الحياة على هذا الشيء من الأمور من الطعام والشراب وكذا، فهنا التجارة فيه حلال. إذا أجانا عنوان ثانوي أو مانع هذا شيء آخر. الضابطة الثانية كل أمر فيه صلاح وفائدة من جهة من الجهات، وإن لم يكن شنو صلاحا كله، وإن لم يكن فيه فائدة مطلقة، لا، فيه جهة من جهات الفائدة والمصلحة، هذا أيضا يجوز المتاجرة به، كما في أغلب الأمور التي متداولة الآن في السوق. مثلا التلفزيون، مثلا التلفزيون ليس كله صلاح، وإنما شنو فيه جهة من جهات الصلاح. السكين مثلا مو كلها صلاح، فيها جهة من جهات الصلاح، وهكذا. فالضابطة الأولى ما به قوام العباد، والضابطة الثانية شنو ما فيه جهة من جهات الصلاح بالنسبة للمجتمع. كل ذلك حلال بيعه وشراؤه والمتاجرة به. لذلك يقول الضابطة الأولى فكل مأمور به. طبعا لا مقصودة بالمأمور به ليس الأمر الأصولي يعني وجوب، لا، وإنما يقصد هنا من المأمور به المعنى المطلق، أي الإباحة، أي كل أمر مباح يحتاجه الناس، كل أمر مباح يحتاجه الناس فتجوز التجارة به. فكل مأمور به مما هو غذاء للعباد. فسرها بعدين قال وقوامهم به. قوامهم يعني شنو العباد، به يعني بذلك الشيء، في أمورهم مختلف أمورهم، في وجوه الصلاح. طبعا لابد أن يستعمل في جهة الصلاح لا الفساد، في جهة الصلاح كالأكل والشرب مثلا الذي لا يقيمهم غيره، يعني لا يستطيعون العيش بدونه. مما يأكلون مثل ايش مما يأكلون؟ مثل الرز والطحين وغيره من الأمور. ويشربون كالماء، ويلبسون كالقطن والكتان وغيره، وينكحون ويملكون ويستعملون من جميع المنافع التي لا يقيمهم غيرها. إذن التجارة في هذه الأمور محللة ولا إشكال فيها. هذا الضابط الأول. الضابط الثاني قلنا شنو الضابط الثاني؟ وكل شيء يكون لهم يعني للعباد فيه الصلاح من جهة من الجهات، يعني ليس فيه صلاح مطلق وإنما فيه صلاح من جهة من الجهات. فهذا كله هاي المراجعة راجعة للضابطة الأولى والضابطة الثانية. فهذا كله حلال بيعه يعني ما به القوام وما فيه جهة من جهات الصلاح، حلال بيعه وشراؤه وإمساكه واستعماله وهبته وعاريته. كل هذه الأمور جائزة بالنسبة لما به القوام وما فيه جهة من جهات الصلاح. هذه جهة الحلال. وأما جهة الحرام بالنسبة للتجارة، نقرأ قسم من هذا. جهة الحرام بالنسبة للتجارة
فيها عدة ضوابط. الضابطة الأولى: كل أمر فيه الفساد، كل أمر يكون فيه الفساد، يعني هو شنو؟ يعني هو مفسدة مطلقة أو فيه مصلحة، ولكن المصلحة نادرة وقليلة ولا يعتد بها. فالضابطة الأولى شنو؟ كل أمر فيه مفسدة إما مطلقة وإما غالبة، فهذا لا تجوز التجارة به. هذه الضابطة الأولى. الضابطة الثانية: كل أمر فيه جهة من جهات الفساد، أي فيه جهة فيها مفسدة وفيه جهة مصلحة ومنفعة، فيه جهتان، ونبيعه في جهة الفساد، كالعنب مثلا. العنب فيه جهة مفسدة. شنو جهة المفسدة؟ أن يصنع منه خمر، وفيه جهة محللة وهي الأكل والعصير وغيره من العنب. فهذا الأمر الذي فيه جهة مفسدة إذا بيع من أجل المفسدة، يعني بيع لأجل أن يكون خمرا، فهذا البيع شنو؟ حرام ولا يجوز. فإذا الضابطة الأولى: كل أمر فيه مفسدة، يعني كله مفسدة. والضابطة الثانية: كل أمر فيه جهتان، جهة مفسدة وجهة منفعة، ولكنه يقصد جهة المفسدة، فهذا أيضا يكون حرام. شلون يعني؟ طبعا واضح، في جهة من جهات صلاح المجتمع، يعني يقصد جهة الصلاح وليس جهة الفساد. هذه الضابطة الثانية. الضابطة الثالثة: وكل ملهو به، يعني كل أدوات اللهو. يعني شنو المقصود بأداة اللهو؟ أي كل ما يصنع لأجل اللهو، كآلات القمار مثلا، هو مصنوع لأجل هذا الشيء، فهذا حرام بيعه وشراؤه أيضا. الضابطة الرابعة: كل أمر منهي عنه ولكن لا لذاته، وإنما لأمر عرضي، كما في النهي عن بيع الصليب أو الأمور التي تتخذ للعبادة من دون الله سبحانه وتعالى، أو الأمور التي تضعف الحق ككتب الضلال، أو تقوي الفساد والباطل، فإن هذه الأمور لم ينهى عنها لذاتها، وإنما نهي عنها لما يترتب عليها. شنو يترتب عليها؟ يترتب عليها مثلا الشرك بالله، أو إضعاف الحق، أو تقوية الباطل، وهكذا. فكل ما هو منهي عنه من جهة عرضية لا لذاته. فكم ضابط صار؟ 4 ضوابط. نفصل الكلام في هذه الضوابط في الدرس القادم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.